السلام عليكم. واحد النهار جالسين ما علينا ما بينا حتى سمعنا باللي سبته مفتوحة، غادي نطلعوا نشوفوا شنو كاين. حتى حنا غادي نطلعوا نجربوا صافي. واحد القصة اللي غادي نعاود لكم غادي تستافدوا منها بزاف، وانا ضد اي واحد كيفكر انه يمشي في الهجرة على حساب سبته او بشي طريقه غير قانونية. ما علينا، كنت خدام مع اليما بيا، جاني التليفون شنو كاين، قال لك الا نزيدو داكشي اللي كان. حتى انا سمعت هذا وقلت الناس كلشي داخلين عادي، باب مفتوحة، يعني ماشي كيتسمى يعني اقتحام صحة ولا بالعنف ولا لا، باب مفتوحة غادي ندخلوا. قلنا هذه هي الفرصة نشوفوا شنو كاين. كانوا معايا 4 ديال الاصدقاء، شبرنا الطريق ومشينا. وصلنا من باب ديال السبته، جبرنا باب مشدودة وكلشي كيعوم، يعني الناس اللي كتدخل بالعوم، يعني الناس اللي كتفهم تعوم. الطامة الكبرى هي لقينا بنادم ما كيفهمش يعوم، الناس واقفة، كاين اللي كيستنى باب الدور تفتح، كاين اللي كيمشي فوق السور فوق الكرياج، وهذا الشيء هذا اللي كيشكل خطر عليه، يعني اذا طاح ما كاينش اللي ينقذو مرة. اهم من هذا الشيء كامل الاخوان هما شفنا يعني واحد النساء اللي 70 سنة، 60، الناس، 27، 28، قصيرات كيلعبوا القصيرين، يعني الناس كيفاش كتفكر الله اعلم. كملوا القصة. مع وصلت لقينا يعني واحد التدافع، واحد ازدحام، شي كيدفع شي. قلت شنو غادي ندير، غادي نمشيو بالعوم فحالنا فحال الناس. بقيت ماشي كنعوم، وصلت حتى قبلت الكرياج، كنشوف الاخوان شي كيجر على شي. كاين الناس ما كتفهمش تعوم، كتجبر غير بالكاميرا عفوا، ويا اخر كيجبد عليه، يا اما كيبغي يرتاح، يا المهم الاخوان واحد الشيء رهيب الخوت. كاين الناس ما كتفهمش ترتاح، يعني كيفهم يعوم واحد شوية ولكن ما كيفهمش يرتاح، هذاك هو اللي تقدر تخاف منه. يعني كيعوم كيوصل، خصو يوصل نيشان للحجره، ما يستناش يا اخر تيطلع، انت طالع كيجبد عليك صافي، ما كيفهمش يرتاح. اذا وقف غير هيدا راه غادي يهود، شي كيدفع شي، شي كيجبد شي، بنادم كيغوت. قلت شنو فيها، غادي نضرب باسيو كبير وغادي نخرج على التالي. داكشي اللي كاين الخوت. دخلت وصلت للتالي، سيبت تشينكلا، سيبت كلشي، ما بقى عندي حتى شي حاجة. اختارت واحد التشينكلا هيدا جبرتها في التالي ودخلت. المشكلة الخوت ملي دخلنا ترشنا، كل واحد شبر قنت. دخلت بوحديتي، بقيت تابع الصف عادي بحالي بحال الناس. طلعت من واحد كوديو وبقيت كنستنى، ما عندي لا تليفون لا حتى شي حاجة، لا فلوس لا والو. بقيت كنستنى حتى جا واحد الصديق ديالي، كنشوف كان لابس التاكيطه ديال المنتخب، يعني تاكيطه معروفة، يعني غادي نبقى نشوف غير اللون الاحمر، اي واحد شاف اللون، لابس الاحمر غادي نبقى نشوف فيه. داكشي اللي كاين، داز الاولى داز الثاني داز الثاني حتى كيبان لي وانا نعيط له. جينا ارتحنا فرحانين وما فرحانينش. علاش كنقولوا ملي كنشوفوا هيدا الخوت كتجبر بنادم كلشي داخل، عرفنا باللي مستحيل هاد الناس هادو اللي دخلوا كاملين غادي يبقاو هنا، يا غيخرجوا بوحديتهم يا غيخرجوهم يا غادي يبقاو هنايا مرميين. بقيت تقريبا ساعة ديال المكانة وانا جالس كنفكر، كيفاش دخلت بحال اللي ما متيقش. دخلت نسبتها اول مرة غادي ندخل، لا كتشوف بنادم كلشي داخل، كيجيك شي حاجة مستحيلة، انت فرحان حيت دخلتي، ولكن ملي كتشوف هيدا كنقول لكم كتشوف راه امه ديال البشر داخلين، صغير كبار، الناس مجوجين بولادهم، كل واحد داخل، اللي هيزات معاه 3 د ولادو داخله. هي هذيك بقينا جالسين جالسين جالسين، قلنا غادي نتحركوا، ما نقدروش نبقاو تما، خصنا شي بلاصة نباتوا فيها. مع 3 ديال العشية كنا حنا تما. اول حاجة خصنا نتغداو حيت خرجنا من الخدمة في الصباح باقي ما مغديين ما والو. بقينا كنفتشوا، جبرنا شي 3 ديال الحوانات في ديك الحي سميتو برينسيبي. جبرنا ديك الحي فيه مغاربة بزاف، فيه يعني الناس كلشي بنادم الاغلبية توجه عندك البلاصة هذيك حيت كاين شي بقاله تما تسخروا من عنده. اول حاجة عملناها هي تسخرنا، ولكن ما تسخرناش زيادة حيت كاين بزاف ديال بنادم كنتسخروا حدو قدو صافي. تسخرنا شي حاجة اللي غادي نقضيو بها غير ديك الساعة هذيك، قلنا من بعد حيت ما توقعناش ان المحلات غادي يتشادوا وغادي يكون كلشي مشدود، لا تسخرنا غير داكشي اللي غادي نتغداو حيت اصلا فلوس قليله. قلنا ساعة ما حتى اذا بقينا هنايا عادي صردوا لنا فلوس وصافي. تسخرنا بقينا ماشيين غاديين كنفتشوا على شي بلاصة اللي غادي نرتاحوا فيها ولا اللي غادي نجلسوا فيها. يعني كتختار البلاصة اللي عتبات فيها، مثلا هاد البلاصة فيها السكان بزاف، هاد البلاصة فيها الناس بزاف مجموعين ما صلحناش، هاد البلاصة دي فيها غير شي حاجة، بلاصة اللي خاوية مرة عاوتاني ما يمكنلكش تبقى فيها صافي. هذيك تقريبا 4 ولا 5 الساعات وحنا كنساروا في سبت الطريق، كنضرب حتى شي هنايا، كنطلعوا حتى شي الحومه كنجبروها والو، هبطنا هنايا والو، هبطنا هنايا والو، خلينا فين ما مشينا. الدراري اخرين اللي ترشنا عليهم دوك جوج اخرين ما عندناش كيفاش نتصلوا بهم، انا التليفون ما عندي شي، ال réseau ما كاين شي. المشكل اللي لقينا، يعني باش تقدر تتصل بشي واحد التليفون طفلنا، يعني باش يمكن لك تصوني واخا كتبغي تقول لبنادم الخاوه شي عيط الله يرحم والديك، كيقول لك الخاوه اما ما عندي شي اما التليفون طافي. وهذا المشكل هذا في النهار الثاني كان بزاف حيت كلشي طفالو التليفون، كلشي كان كيتوقع حاجة اخرى، داكشي اللي توقعناه ماشي هو اللي كاين الخوت. عليها كنقول لكم الناس اللي كتفكر انها تمشي لسبته ولا شي حاجة راهي كيخربقوا السلام، خصوصا هاد الناس اللي قرروا انهم حقا 15 في الشهر وكذا. تفكير سلبي 100%، تفكير سلبي. بحال المرة الاولى كنعذروا يعني الشباب مشاو، يعني شكون اللي خرج هادشي هذا، شكون اللي خرج الاشاعة الله اعلم، ولكن فعلا كانت باب مفتوحة وبنادم دخل، يعني هذاك دخلتي كنقولوا دخلتي يعني بدون مشاكل، ماشي بحال المرة الثانية. المرة الثانية راه فيها تحريض، راه الناس مشاو وانتم عارفين غادي تجبروا كلشي مطرق، كلشي مشدود، كرياجات، واحد الحراسة امنية، وبنادم اللي ماجي من كازا، اللي ماجي من فاس، اللي ماجي. العبرة غير ديك الناس اللي دخلوا للوالو، كتشوف الناس اللي دخلوا للوالو ديك 50,000 راه دخلوا داروا خرجوا بحالهم، يعني دخلوا خرجوا لراسهم، ما قالهم حتى شي واحد خرجوا لراسهم. ولهذا ديك الناس زعما اللي جات هذا قال لك 15 في الشهر ما نعرفش اني راه كتخرب. نكمل لكم القصة الاخوان. لقينا واحد بلاصة قدام ميركادونا، واحد جبيل ستيتو باتنا فيه، باتنا حتى الصباح، جينا مشينا كنفتشو عاوتاني على الماكلة، جبرنا كلشي مشدود. باش غتشبر الصف راه امه باشر على سرجيم ولا على باب خصك تسخر منه. شنو هي السخره؟ اصلا ما كاينش شي حاجة، اذا تسخرتي غتسخر شي كيكس، شي عصيري، شي saumon، ما عندوش شي حاجة. زائد حاجة واحدة اخرى، الغلا بزاف، خصوصا اذا ما كنتيش كتسخر بالاورو كتسخر بالدرهم، راه واحد الاقتطاعات خيالية. راه الناس اللي بقاو تما النهار الثاني والثالث راه ما عارفين شنو كاين، راه كميره ب 20 درهم وصلت حتى 30 درهم. الناس اللي مبليه الله يكون في العون، كاع وصل حتى من 5 الاورو، يعني من 5 دراهم 10 دراهم 30 درهم هو طالع. النهار الثالث وصل وقيله ب 5 الاورو، يعني واذا مشيتي تشريها paquet، هما اصلا paquet كيبيعوها ب 5 الاورو بالليبرو ديالها ب 70 درهم. كنشوف الناس اللي مبليين تما الله يكون في العون، راه بنادم كيفكر في بليه وما كيفكرش في كرشو. ما علينا، لقينا مشكل ان باش عاد التليفون، باش عاد تكري كرا واصل واحد الغلا ماشي عادي الاخوان، يعني كرا ما كاين لا ما لا ضا ولا حتى شي حاجة. هادو شي دراري بغاو يكريو 3000 درهم الواحد، 8 بهم 2,400,000 باش يكريو، على من على والو. ممكن تبقى ممكن تخرج، ما عرفناش شنو هي، يعني من هنا لغدا شنو غادي يوقع. دوزنا 3 ايام الاخوان باش كنقص، والله العظيم شارين paquet ديال كيكس كتاكل منها 4 في النهار، 5 العصير والماء، هي ما كتحسش بديك الجوع. بنادم كيكون غير التفكير ديالو هذاك خصو غي كما كيقولوا عين قد راسو، بنادم غير كيديباني باللي عطا الله. 3 ايام يومين، النهار الاولاني اصلا بدا بنادم خارج، اللي خرج 10,000 موراها لا غدا عاوتاني خرج بنادم بزاف، يعني بان مفتوحة بنادم كيخرج على رجلو. دابا اللي بغيت نقول لكم الاخوان هو ان هاد القصة هادي بغيت غير توصل للناس اللي مشاو 15 في الشهر باغيين ياكلوا الدق باش يدخلوا، باغي واش فهمتي، باغيين ينوضوا الروينه وبالباله وماشي في المصلحة ديالهم. يعني العبرة بديك الهجمة الاولانية او لا ديك الدخلة الاولانية، هذيك ما نسميوها شي هجمة، حيت بنادم دخل عادي طبيعي ما كاين حتى شي حاجة بدون مشاكل. يعني بنادم دخلت 40,000 وخرجت الراس، 40,000 دخلت ولا 50,000 وخرجوا راسهم عادي، يعني ما كاين ما يدار الخوت تما في سبته. بنادم كيقتل بعضيتو، بنادم كيدابس سبته هو عاوتاني شعلالو مع المغاربة. واحد الحاجة اخرى اللي بغيت نقول، كاين الناس كيقولوا سبته ما نعرفش شني، حتى ديالنا ماشي ساهلين الصراحة، حتى ديالنا ماشي ساهلين، حتى ما كنظنش اذا كنتي محترم غادي يجي اخر غادي يتحكر عليك. هذه واحد الحاجة. ثاني حاجة كيكونوا شي تجمعات مثلا فيهم غير سبته وهذيك، وكتمشي بنادم كيبغي يتسخر كيبغي يعيق عليهم، راه انا ونكون ما يمكنش انت جيتي في وسط البلاد ديالي مثلا وعاد تبغي تحكر عليا، ولا وحنا مثلا 5 ولا 6 ولا 7 ديال الناس ما جاتش، يعني العياقه ديالنا هي اللي كتجيبها فينا. المهم الخت، هذه نصيحة للناس، ما تبقاوش تغامروا براسكم بالارواح ديالكم، تعذبوا الوالدين معاكم. راه هاد الهجمة هذه ديال 15 في الشهر والله الا بنادم الا الكاله، حق الله العظيم راه بنادم مكلخ. راه ما يمكنش انت كتسمع 50,000 دخلوا خرجوا راسهم، لو كان الربح ديك 50,000 كاع ما يخرجوش نهائيا. علاش غنخرج انا مثلا وانا جبر الربح تما؟ بقاو شي ناس تما، يعني هذوك عندهم عائلات ديالهم ساكنين الحمد لله الامور مزيانه. شحال بقات؟ 1000 2000 3000. ولكن باش تغامر براسك وتجي مثلا الناس اللي قروا مثلا، حنا ما عرفناش هادشي هذا كيفاش 15 في الشهر قال لك كلشي غادي يمشي كلشي. وليدي اذا بغيتي طهر كيرجع رطب من كرشك والسلام، هادشي اللي كاين. المهم الاخوان اللي بغيت نقول لكم خلاصة القول، راه سبته راه ما فيها والو، وما يمكن لهمش يعطيو اللجوء مثلا 50,000 ولا 60,000 ولا 70,000، راه ما يمكنش نهائيا. راه السنترو كاين 2 ديال السنتروس في سبته، شحال غيهزوا هاد السنتروس؟ هادشي اللي كاين الاخوان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.